كل سنه وانتم طيبين. هحاول النهارده في الفيديو ارد على كل اسئلتكم بخصوص رمضان، كل الحاجات اللي انتم بعتوها لي بخصوص نضاره البشره، الجفاف، التعب والارهاق اثناء فتره الصيام، الناس اللي بتعاني من صداع ومن قله تركيز في المذاكره، كمان ريحه الفم الكريهه وتنظيم الاكل. ان شاء الله هحاول اجاوب على اغلب اسئلتكم دي علشان يكون رمضان اسهل واحسن. السلام عليكم، معاكم منى صبري، دكتوره صيدلانيه. بعمل لكم فيديوهات كتير عن البشره والشعر والصحه العامه. متنسوش اول حاجه تعملوا اشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد من القناه اول باول. ما تنسوش كمان تروحوا على الانستجرام وتعملوا فولو هناك، تستفادوا من المحتوى اللي بتقدم هناك كمان ان شاء الله. خلونا ندخل في الموضوع على طول ونبدا باول مشكله، واكتر حاجه بنقع فيها او غلطه بنقع فيها بتسبب لنا مشاكل كتيره جدا جدا، وهي قله شرب الميه او شرب الميه بشكل غلط. ناس كتيره بتنسى تشرب ميه اثناء فتره الفطار كلها، وتيجي ساعه السحور تشرب ازازه، تشرب ازازتين على طول، اساسا تفقد كل الميه دي ومش بتستفاد بيها، وتيجي تاني يوم تفضل برضو عطشانه. الصح ايه؟ الصح ان انا اهتم بالميه على مدار اليوم، من اول المغرب لحد السحور اخلي جنبي ازازه ميه اشرب منها كل ما افتكر. كل ما اشرب كميات كتيره بس على فترات انا هفقدها بشكل اقل، جسمي يحتفظ بالميه وياخد منها كفايته اللي هو محتاجها، ده تاني يوم هيخليني لا معطش بزي الطريقه الاولى، وفي نفس الوقت هيفرق معايا بقى في حاجات كتير قوي، في ريحه الفم، في نضاره البشره، في جفاف الشفايف، وكل المشاكل اصلا اللي اغلبكم بيعاني منها اساسها الجفاف. واول نقطه لحل الجفاف هي شرب الميه، بس بالشكل الصحيح المظبوط اللي اتكلمنا عنه. طيب بالنسبه لنقطه تنظيم الاكل وناكل ايه على الفطار والسحور، تعالوا اقول لكم على شويه نصايح من الناحيه العلميه مهمه، وكمان توصيات من منظمه التغذيه البريطانيه في امثله لحاجات المفروض اكلها في فتره السحور والفطار. خلينا اقول لكم ان موضوع كسر الصيام بالتمر دي من الحاجات اللي يعني مثبته علميا، غير انها سنه مهمه جدا جدا. على طول البلح او التمر بيرفع سريعا مستوى السكر في الدم، فيعوض الصداع اللي حاصل طول فتره الصيام نتيجه قله مستوى السكر في الدم. فدي حاجه كويسه جدا، بيعلي بسرعه، يبتدي دماغك تتظبط كده، مبقاش فيه صداع، تقدر تكمل يومك، تقدر تدخل بعد كده في فكره الاكل. وبرده ما نزودش يعني 3 مثلا علشان ما نعليش مستوى السكر بزياده، او عشان الموضوع بقى ما يدخلش مننا في سمنه وسعرات حراريه عاليه. خلي بالكم كمان ان الاكل يكون بالراحه، واحده واحده، نحاول نقلل من سرعتنا في الاكل، بالذات على في وجبه الفطار. انت المعده بتكون فاضيه فتره طويله، الاكل بسرعه ده هيرهقها، هيتعبها، يعمل لك مشاكل كتيره. غير كمان ان احنا نبقى عارفين ان الاكل اللي احنا بناكله في فتره وجبه الفطار الجسم محتاج يخزن بسرعه، عايز يخزن حاجه تديله طاقه، لان هو خارج من فتره ما كانش فيها اي اكل داخله. فخلي بالكم من الاكل اللي بتاكلوه، لو زودتوا في السكريات او في الدهون خلاص اضمنوا كده ان الجسم هياخدها، هيخزنها في شكل دهون عندك. لو انت حد اصلا محتاجه انك تحافظي على وزنك ما تزيديش، نخلي بالنا جدا من نوعيه الاكل اللي احنا هناكلها. كمان الاملاح بقى دي اكتر حاجه، نحاول الاملاح واي حاجه معلبه نحاول نبعد عنها تماما، سواء في الفطار او سواء في السحور. الحاجات دي بتعطش، بتخليكي تاني يوم حاسه على طول انك عايزه تشربي ميه، بتزود الجفاف. ومشروبات اللي فيها كافيين زي الشاي والقهوه والنسكافيه، كل ده المفروض نمنع، خصوصا في فتره السحور. الحاجات دي كلها هتخليكي تدخل الحمام بسرعه، برضو جسمك يفقد الميه بسرعه ويبقى فيه جفاف تاني يوم. وعلى عكس بقى، من اهم الحاجات اللي لازم نزود من اكلها على مدار اليوم هو الخضار والفاكهه اللي فيه ميه كتير، وهنقول امثله دلوقتي حاضر. والشوربه، اي حاجه بتزود ميه في جسمنا علشان ما تخليش فيه جفاف على طول. نوعيه الاكل نفسه بقى ده بيختلف من اسر التانية، من المجتمعات المختلفه، بس مهم وجبه الفطار تكون متوازنه، يعني يكون عندي جزء فيه نشويات، جزء فيه بروتين يعني او لحوم حيواني، او بقى من الفراخ، او من حتى من نوع البروتين يعني النباتي، ومعاه كمان سلطه، ده شيء اساسي. والشوربه زي ما اتفقنا من الحاجات اللي هي بتعمل هيدريشن للجسم او بتمده بالرطوبه والميه اللي هو محتاجها. طيب انا عايزه اتخن او عايزه اخس، ده هيفرق معايا في ايه؟ هيفرق في الترتيب اللي انا هبدا بيه، هبدا بايه الاول وايه الاخر، وهتفرق معايا في الكميات. انا مش عايزه اطول الفيديو زياده عن اللزوم، انا متكلمه قبل كده عامله ليكوا فيديوهين، فيديو للتخسيس وفيديو لزياده الوزن، نظام لده ونظام لده، هسيب لكم اللينكات بتاعتهم تحت. بعد ما تخلصوا الفيديو ده ترجعوا لهم علشان تعرفوا نوعيات بقى الاكل اللي عايز امثله بالتفصيل، وعايز وجبات يمشي عليها، وعايز ترتيب يمشي عليه.
نيجي بقى لوجبه السحور اللي هي اصلا بالنسبه لي او انا شايفه ان هي اهم كمان من الفطار. هي دي الوجبه اللي هتخليك تصمد تاني يوم. الناس اللي بتهمل في الوجبه دي او بيقضوها اي حاجه وخلاص، هم دول اللي بيعانوا تاني يوم من ارهاق وتعب وطول اليوم مش قادرين ونايمين في السرير. فلازم ناخد وجبه متكامله فيها حبوب كامله تشبعنا، تخلينا حاسين بالشبع لاطول فتره، تخلي مفيش مشاكل امساك بقى بالذات، وناكل كمان الياف عشان ميبقاش فيه امساك ولا مشاكل في المعده طول اليوم، وناكل حاجات فيها ميه سواء اكل سواء فاكهه او خضار. زي ايه بقى؟ امثله زي ايه؟ انا عندي الشوفان بالزبادي او الشوفان باللبن للناس اللي بتحب الشوفان، عندي الخبز الاسمر، عندي التوست الاسمر. هناخد معاه سواء جبنه، بس جبنه تكون مش مالحه على قد ما تقدروا. اتفقنا الموالح فعلا من اكتر الحاجات اللي ممكن تأذي اي حد في فترة الصيام. ممكن بيض، ممكن زبادي، ممكن زبدة الفول السوداني. الفول نفسه من الحاجات الكويسة برضو اللي بتشبع فترة طويلة، بس طبعا نبعد عنها لو احنا مريضة قولون او حاجة. وناخد معاهم فاكهة او خضار من الحاجات اللي فيهم مية كتير، زي البطيخ، زي الفراولة، زي البرتقال، زي الخس، زي الخيار. كل الحاجات دي مفيدة جدا جدا. كمان الموز من الفاكهة اللي ممكن ناخدها على السحور وتديك طاقة كويسة جدا جدا. فوجبة السحور وجبة مهمة. بلاش الناس اللي بتروح شاربة كوباية لبن ولا علبة زبادي وخلاص وتنام. ما ترجعش تزعل لما تحس تاني يوم بقى بخمول وتعب وصداع طول اليوم. ومهمة كمان ونصيحة بجد مني ليكوا، اخروا السحور على قد ما تقدروا. هي سنة عن الرسول صلى الله عليه وسلم، طبعا طالما موصلة بحاجة زي كده يبقى ليها فايدة. كل ما انت هتأخر السحور ده يخليك تاني يوم بشكل صحي اكتر، مش حاسس بارهاق ولا حاسس بخمول. تأخره في اخر ربع ساعة واخر نص ساعة قبل ان شاء الله الاذان يعني بتاع الفجر. دي عاده كويسه جدا جدا، انا والدي معودنا عليها من صغرنا، وهي سنه عن الرسول، وحقيقي حقيقي من اكتر الحاجات اللي بتفرق. جرب كده تعمل كده في مره، وجرب تتسحر الساعه 11 كده ولا 12 زي ما الناس بتعمل في مره، وشوف الفرق في تاني يوم ما بين الطريقتين في الصوم. نيجي بقى لريحه الفم الكريهه اللي بتظهر كمشكله مع بعض الناس اثناء فتره الصيام، وهي اساسها اللي انت بتظهر معاهم في الصيام، بس ده بيبقى نتيجه جفاف الحلق، وطبعا ده بيأثر على غدد اللعابيه. فلو انا من الاول اصلا تجنبت الجفاف ده، وزي ما اتفقنا شربنا ميه طول اليوم، طول فتره الفطار يعني، وكلنا الخضروات والفاكهه اللي فيها ميه، ده هيفرق معايا جدا. واهم حاجه غسيل الاسنان والبق بعد الفطار وبعد السحور، ومش بالمعجون والفرشه بس. لازم الناس اللي بيعاني من المشكله دي بالذات لازم دنتال فلوس او خيط اسنان، وكمان معاه غسول. ليه؟ علشان ما يكونش في اي بقايا طعام كده محشوره بين الاسنان، هي دي اللي بتعمل الريحه. فلازم اخد بالي من المعجون والفرشه، كمان معاهم الدنتال فلوس، وبعدهم كمان غسول. اي مضمضه كده من الصيدليه هتقوم معاكم بالواجب. ومهم قوي بالذات في فتره السحور نتجنب اي اكل ممكن يكون بيعمل لي ريحه، زي بقى الثوم والبصل والحاجات دي. واي اكله معينه بلاحظ بعدها تغير في ريحه فمي، انا المفروض اتجنبها تمام. نيجي بقى للمشاكل التجميل والبشره، واهمهم جفاف الشفايف. اول حاجه بلاش الحركات دي كده وكده وكده، كل ده غلط. دي اكتر حاجه اساسا هتسبب لك جفاف في الشفايف، وبعد كده هتعمل لك اسمرار كمان. فخلي بالك من النقطه دي. غير كده ما تحطي مرطب شفايف. اقوى نوع انت جربتيه وعجبك حطيه. في ناس فاكره او لقيتها ان هي معلومه مغلوطه منتشره، ناس بتعاني من جفاف الشفايف وانا صايمه فما بحطش مرطب. مين قالك ان هو حرام؟ اسالي فيها كده اي شيخ. مفيش حاجه بتقول ان حرام ارطب شفايفي او وشي اثناء فتره الصيام. الحرام او الحاجه اللي بتفطر هي ان حاجه تدخل جوه او تتبلع. لو انت حاطه حاجه بتتبلع بقى وبتعملي بقى بلسانك كده وتبلعيها، لا. يعني ابحثوا. انا مش عايزه اطول في الموضوع ده، مش تخصصي، بس الحمد لله سائله كويس جدا وقاريه في الموضوع قبل ما اكلمكم عن النقطه دي. مش حرام انك تحطي مرطب شفايف طالما انت مش هتبلعيه بشكل مقصود، مش هتحطي حاجه يعني انها تتبلع وتدخل جوه الحلق بتاعك. فرطبي الشفايف عادي. وحاجه اعمليها هتفرق معاكي جدا، قبل ما تنامي بالليل حطي طبقه من كريم مرطب قوي زي بنسينول، زي بيبانسين، زي شان كريم، اي واحد من دول، اي كريم مرطب قوي عندك طبي ما فيهوش طبعا عطور ولا اي حاجه، حطي منه طبقه على الشفايف قبل ما تنامي. هتلاقيه فارق معاكي جدا تاني يوم. ونرطب طول اليوم على قد ما نقدر. ولو قدرنا نجيب مرطب شفايف في ناس اس بي اف حمايه من الشمس، ده هيكون حاجه لطيفه جدا جدا، لان الشمس من اكتر الحاجات برضو اللي بتسبب جفاف. بالنسبه للبشره وجفاف البشره، اقوى مرطب استخدميه وهديه. انا عامله فيديوهات كتيره مرطبات. لو عايزين البشره، في عندك شان كريم، في مويست وان، في حتى بنسينول. رطبي بشرتك على قد ما تقدري. انت مش محتاجه على فكره روتين اكسترا في رمضان. طول ما انت ماشيه على روتينك الاساسي
بتشربي كويس طول الفتره بتاعه الفطار، بتاكلي خضار وفاكهه ووجبات كامله في الفطار وفي السحور، مش محتاجه ولا هتلاحظي ان شاء الله شحوب ولا اي حاجه طالما بتاكلي كويس وطالما بتشربي كويس. والروتين بتاعك العادي بنحط صن بلوك واحنا نازلين، ده اهم حاجه. والمرتب يا ستي زودي فيه عدد مرات على قد ما تقدري في اليوم، ومش محتاجه اي حاجه تاني زياده ولا حسوكه زياده ولا منتج معين نحطه بصراحه. اخر نصيحه بقى الحبايب اللي بيذاكروا عندهم امتحانات او في فتره دراسه في رمضان، لازم تنظموا وقتكم وتبقوا عارفين ايه اكتر وقت بتكونوا مصحصحين ومركزين فيه وتخصصوه للمذاكره وبس. هقول لكم مثال على نفسي. انا مثلا اخر سنتين من الكليه كانت بالتزامن امتحاناتنا كانت في رمضان. كنت بعمل ايه؟ طبعا احنا اول ما بنصحى من النوم بنكون مثلا اللي يصحى بقى الظهر بيصحى ايا كان، بتكون في الاول كده لسه مش مفوقين بتاع. ممكن في نص اليوم حليتي حاجه ماشي، قريتي حاجه خفيفه ماشي، بس الفتره الاساسيه للمذاكره كانت بالنسبه لي هي بعد صلاة التراويح. انتوا بتكوني لسه فطرانه، انسى ان حد اساسا بعد الفطار بنكون منتخين بقى وقاعدين ومدروحين لسه مش مركزين. فلا، بعد الفطار ترتاحي شويه، بنصلي العشاء ونصلي التراويح، هتلاقي انت كده في احسن وقت ممكن تذاكر فيه. هتشرب بقى كوبايه الشاي بتاعتك ايا كان اللي تشربه، هتاخد حته حلويات، هتاخد سناك، ونبدا في المذاكره. عندك من فتره السحور من فتره التراويح لحد السحور بالليل وقتك اكتر وقت ممكن تبقى مركز فيه. طبعا بناخد بريك في النص ونرجع نكمل عادي. ولو قعدت شويه كمان انت هتنام بقى بالصبح براحتك، ممكن تقعد شويه كمان وبعد السحور تتسحر تصلي الفجر وتكمل. الوقت ده بيكون فيه بركه مش طبيعيه وبيكون فيه تركيز وهدوء جميل جدا جدا، بعيد عن دوشه طول اليوم بقى ودوشه تجمعات الفطار وكده. فلو انت نظام يومك غير كده مفيش مشكله، بس المهم انك تنظم وتحدد مواعيد المذاكره تكون انت فيها في احسن حالاتك. بلاش تخلي وقت مذاكره اساسي وانت صايم، لانك مش هتكون بكامل تركيزك. اللي انا بقوله ده يمكن اكتر توقيت انا شايفاه صح من وجهه نظري، بس لو حد عنده وجهه نظر تانية تنظيم وقت تاني مفيش اي مشكله. المهم ان يكون وقت انت فيه بكامل تركيزك عشان ما نبقاش بنضيع وقت وخلاص. وربنا يوفقكم جميعا. حاولت النهارده ارد على اغلب الاسئله والنصايح اللي انتوا محتاجينها. لو عايزين جزء تاني قولوا لي تحت في الكومنتات ايه اكتر حاجات حابين نصايح بخصوصها يعني في رمضان. وكل سنه وانتم طيبين، يا رب يكون رمضان سعيد عليكم كلكم يا رب، وتقدروا تتعبدوا فيه بشكل كويس وتطلعوا منه يعني احسن ومتغيرين على كل المستويات الدينيه والاجتماعيه وكل حاجه ان شاء الله. اشوفكم في الفيديو الجاي على خير وانتم حلوين وفاهمين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.